عمر، شنو هالابداع؟ مرة عن مرة. ماكو هيك. يطلع vibe أحلى. حرفيا كل مرة يطلع ال vibe احلى من اللي قبلها. عاشت ايدك، thank you. بنات، هذا حساب عمر، ضيفوه. اللي تريد احلى wavy بالعالم تجي يم عمر. wow. هو انا كلي حلوه، مو شعري. Thank you. هسه من صدق bonjour bonjour، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو معكم؟ Even وانا مريضه، اذا تجهزت، حطيت ميك اب وسويت my hair، خلاص انسى المرض. شو معكم؟ I swear وانا دا احط ال lipstick اليوم قلت اول شيء راح اساله وراح يعلقوا لي شنو اسمه وشنو درجته، لانه شوفوا الجمال، هذا ال shade الاحمر اللي كنا نحبه. بنات، هذا من Naughty Beauty، من اخذته من علي Beauty Shop. الدرجة مالته، ثواني، والله يمكن جبته وياي، اكيد جبته وياي. ما اقدر اطلع بدون ما اجيب my lipstick. شنو الدرجة مالته؟ Liquid matte lipstick. الدرجة مالته اسمها مادونا. مادونا، هذا هيك شكله، خذوا screenshot. هذا من علي Beauty Shop، يجنن قدامكم بس.